خايف والله ما يبان المرض. طراق قاعد يروح ذي الجهه فقل له حق يوسف يسبح يجي الجهه الثانيه بنستهطفه بعدين بقول له ارجع ينام. اذا ما تسوي سبسكرايب يا ويلك. عتدر والله تعبنا مره اضطرينا نلبس العمه هذه السباحات عشان ما نغرق. طيب يلا ابو خلود جاهز؟ اللقطه الحاسمه. اللقطه الحاسمه البس نظارتك. بسم الله نبي نشوفه وهو نازل تحت. بسم الله بسم الله. دقيقه استودعتك الله التي لا تضيع ودائعه. يا رب تروح 100,000 ترجع مليون. يا رب بسم الله. والله راح قلبي طاح. اصبر راح والله تحت 11 متر. والله راح. برجع اسمع. والله راح يا عيال. والله اختفى في جزء من الثانيه كذا. قسم بالله راح بسرعه. فكرت بيطفو. دقيقه منتظر درع مليون كان طفى. اصبر اسمع وات في درع جديد طلع. والله راح يا عيال خلاص. قسم بالله الشعور مش طبيعي كاني في حلم. والله العظيم جد من الصيحه. قسم بالله انا الحين بتشوفون انتم اكيد انكم شفتوا في الجو برو. يا رب انها كانت تصور. اذا ما شفتوا انا شفت المنظر لحالي مع ابو خلود. ابو خلود كيف كان المنظر؟ قسم بالله حزين وبنفس الوقت هذا بس احنا نبغى نبين لكم ان انتم اللي همنا بس ما همنا الدرع. همك الدرع؟ والله انا همني المتابعين وهمني التفاعل في الفيديوهات وهمني المليون. تكفون جيبوا مليون. انا عن نفسي والله يوم راح الدرع شعور كذا غريب كذا خلاص انه راح ما تقدر. والله العظيم انك كنت يعني بخوت تدري كيف ارجع. قسم بالله اني بغيت انزل بحاول ارجع بس سوي بزر انت. ما ادري عنك انت. لا اتفقنا نرجع ناخذه. شوف انا بالنسبه لي زي ما قلت لك بغض النظر عن هو عدد المتابعين ولا هو درع ايش ذكرى ان انت درعك في قاع البحر هذه الحالة ذكرى. صح. اي واحد يقول لك وين درع 100,000 قل له في نص البحر. اي واحد مثلا بيقول وين